هاد الشكاره من الشركة ديال Nitecore. الا كتستعمل شكاير بحالي وكتقرا بيهم او كتحط فيهم ال matériel ديالك، نهار غتستعمل هادي غتنسى الشكاير اللي دوزتي، وفيها كاع الجيوب اللي غتحتاج بحال ال PC. جربوه دابا وتزيد الكتوبه، اكبر كتاب عندي، وكتسد، وعاد زيد البلاصة ديال التليفون. واهم جيب فيها بالطبع هو هاد الجيب، حيت تقدر تحط فيه السلاح ديالك، وفيها جيوبه extra تقدر تستعملهم فاش ما بغيتي، وفيها حتى هاد اللعيبة بحال لاستيك دير فيها السوارد ديولك، والعلاقات everywhere تعلق اي حاجة. جربوا هادي. وفيها زوج ديال الساقات، الا عندك patches تقدر تلصقهم فيها، انا عندي غير هاد الصغيرة. والوسط ديالها مصاوب.